نبداو بلا بروميير ليميت ديال ليميت lorsque x tend vers 1 ديال x moins 1 sur la racine ديال x carré plus 3 moins la racine ديال x à la puissance 4 plus x carré plus 2. دونك اول حاجه في الليميت كنديرو هي التعويض. هنا نعوضوها نلقاو صفر على صفر. دونك 0 sur 0 c'est une forme indéterminée. دونك غنفكرو فاش غنفكرو في المرافق كما يبان لنا الجذور كنفكرو في المرافق. بعض المرات كيكون تعميل مي دابا غنفكرو في المرافق حيت عندنا جوج ديال الجذور. دونك غنخدمو بالمرافق. نبداو est égal limite lorsque x tend vers 1. شكون هو المرافق ديال المقام؟ عندنا racine ديال x à la puissance 3 x à la puissance 2 plus 3 moins la racine غنكتبو المقام ديالنا ديجا هنا هو كاري. دونك المرافق ديالو هو هذا بلس الاخر. دونك غتولي racine de x au carré plus 3 مرة plus la racine de x à la puissance 4 plus x au carré plus 2. دونك فاش ضربنا المقام نضربو الفوق حتى هو في الوسط. x moins 1 فاكتور ديال هاد المعامل كامل أولا المرافق كامل x carré plus 3 plus racine de x à la puissance 4 plus x carré plus 2. Donc, égal la limite lorsque x tend vers 1. Donc هنا نبداو نبسطو بشوية بشوية. عندنا a moins b facteur de a plus b. Donc غنخدمو l'identité remarquable اللي معروفة هي a carré moins b carré. D'accord? a au carré moins b au carré. هذه au carré غيمشي لنا الجذر غتولي x au carré plus 3 حتى الأخرى au carré يمشي للجذر. نردو البال الأقواس موان غتولي لنا moins x à la puissance 4 plus مع هاد الموان تولي moins x au carré عندنا بلس 2 مع هاد الموان حتى هي تولي moins 2. الفوق ما نقربوش ليها نخليوه كما هو. دونك نخليوه كما هو تبقى هكذا plus x à la puissance 4 plus x carré plus 2. غنبسطو دابا. دونك ديما لا ليميت x tend vers 1 غادي نبسطو المقام. دونك اشنو عندنا في المقام؟ عندنا x كاري مشات مع موان x كاري. دونك بقات عندنا 3 ناقص 2 هي 1 ناقص x على بيسونس 4. هنا x moins 1 facteur de ça plus ça. دونك باش نكتبوه ماشي مشكل ولا نكتبوه باش منضيعوش الوقت ولكن ماشي مشكل نكتبوه x au carré plus 2. فوالا. دونك مازال إلا عوضنا واخا ضربنا في المرافق غنعوضو غنلقاو مثلا 0 على 0 غنلقاو ديما الشكل غير محدد هنا وهنا. دونك خصنا نفكرو في واحد القضيه واحده اخرى. دونك المقام كيبان لنا 1 ناقص x على بيسونس 4. كنفكرو عاوتاني فاش هنا ايدونتيتي ريماركابل حيت واحد شوفوا معايا هنايا 1 ناقص x على بيسونس 4 راه كتشبه ال a au carré ناقص b au carré. دونك هادي راه نقدروا نردوها على هاد الشكل a au carré x على بيسونس 4 ردوها شي حاجه au carré راه هي x au carré لو تو au carré. داكور اش غتولي لنا هي a هادي a au carré moins b au carré هي a moins b facteur de a plus b هي هادي. داكور نقدروا نزيدو نكملو نبسطو باسكو حتى هذا الا خليناه راه غيبقى لنا 0 sur 0. هذه حتى هي متطابقه عامه a ناقص x au carré هي 1 moins x facteur de 1 plus x le tout fois 1 plus x au carré. فوالا دابا غادي نعوضو 1 ناقص x على بيسونس 4 بهاد العباره اللي لقينا هنايا. دونك هي هادي 1 ناقص x facteur de 1 plus x facteur de 1 plus x au carré. فوالا الفوق كتبان لنا واحد x moins 1. داكور نقدروا نحيدوه مع 1 moins x غير هو الفرق اللي كاين هو وحده لوبوزي دو لوطر. يعني بحال غنخرجوا واحد لو موان هنايا الا خرجنا واحد لو موان تولي x moins 1 تولي 1 ناقص x
بحال ما درنا والو، غير عملنا بموان ونخليو العباره كما هي الاخرى اللي هي x au carré plus 3 plus la racine de x à la puissance 4 plus x au carré plus 2 نسدو القوس ديالنا. دونك هادي مشاتنا مع هادي، الا لاحظتوا هادي اللي كدير لنا لا فورم انديتيرميني ديال 0 sur 0. دابا ما يبقى حتى شي فورم انديتيرميني، غير يكفي ان نعوضو اكس بواحد. اش غيبقى؟ دونك نخليو هداك لو موان، غتبقى لينا هنا غاسين ديال واحد بلس 3، واحد او كاري واحد بلس 3 هي غاسين دو 4 بلس غاسين نعوضو اكس بواحد، واحد زائد واحد واحد زائد جوج حتى هي غاسين دو 4. نهبطو لتحت، واحد زائد واحد جوج فوا واحد زائد واحد او كاري هي جوج. دونك est égal موان شنو هي غاسين ديال ربعة؟ هي جوج زائد غاسين ربعة هي جوج حتى هي دو فوا دو لتحت هي ربعة. دونك بقات لنا هي شحال؟ ناقص ربعة على ربعة. دونك لا ليميت دو ليميت lorsque x tend vers 1 ديال أول فونكسيون اللي حطينا هي x moins 1 sur la racine ديال x au carré plus 3 moins la racine de x à la puissance 4 plus x au carré plus 2 est égal moins 4 sur moins 4 il y a moins 1. La limite 2, il y a la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال ناقص 3x au carré plus 2 sur 2x carré moins 9x. هنا ردوا البال فيما تكون عندنا دالة جذرية ولا اون فونكسيون راسيونيل سيتادير بولينوم على بولينوم ولا ليميت كتمشي لانفيني. ردوا البال ليميت لانفيني ديك الساعة كناخدو أكبر حد على أكبر حد، يعني لو بلو غران مونوم على لو بلو غران مونوم بيان سور افيك سون كويفيسيون. ماجي شي واحد يقول لي هو اكس كاري سور اكس كاري، لا راه هو موان 3 اكس كاري سور 2 اكس او كاري، يعني كتاخدو بالمعامل ديالو. دونك كنجينا كنقولو ايت ايغال لا ليميت لوغسكو اكس تون فيغ بلس لانفيني ديال اكبر اس هنايا بالمعامل ديالو هو ناقص 3 سور اكس او كاري على اكبر اس هنا 2 اكس او كاري. دونك ايت ايغال هادي كتمشي مع هادي، بقاتنا هي لا ليميت ديال موان 3 دومي. دونك لا ليميت ديال شي حاجه ثابته كتبقى هي الحاجه الثابته هي موان 3 سور 2. دونك هادي ساهله. نشوفو هادي نفس الحاجه هنا نفس الحاجه. دونك حدوديه على حدوديه وعندنا لانفيني. ردوا البال الا ما كانش لانفيني راه ميمكنناش نقولوا اكبر حد على اكبر حد. ليميت لوغسكو اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكبر حد. هنا شحال من واحد غيتصيد غيقول لي هو هذا الاولاني اكس او كيوب سور اكس او كيوب. انا حطيت ان بياج هنا. دونك اكبر حد بعض المرات ما كيكونش هو باش كيبداو، راه هو كاين هنا داكور. شوف اكس على بيسونس 4 بالمعامل ديالو هو 2 اكس على بيسونس 4. دونك ديما ردوا البال شوفوا ليكسبرسيون كامله، بعض المرات الحد اللي كبير كيكون كتبينو ما كتبينوش في الاول. دونك على اكبر حد لتحت هو هذا. دونك ايت ايغال لا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال 2 فوا شنو هي اكس على بيسونس 4 سور اكس على بيسونس 3 هي اكس. والليميت ديال اكس limite ديال 2x lorsque x tend vers plus l'infini bien sûr هي 2 fois plus l'infini هي plus l'infini. نمروا لا ليميت الرابعه، يعني ليميت lorsque x tend vers 1 ديال racine ديال x au carré moins 3x plus 2 sur x à la x moins 1. كنعاود كنقول لا ليميت باش حتى ما فهمتوش الخط ديالي انا كنقولو تفهموا اشنو كتبت. دونك ايت ايغال دونك اول حاجه كنعوضوا الا عوضنا غنلقاو 0 على 0 فورم انديتيرميني. دونك هنا عندنا لا راسين. لا راسين نفكروا غادي نديروه في المرافق. الا درنا المرافق ما غاديش تبقى ديما فورم انديتيرميني. الا جربتوها تشوفوا. دونك نحاولوا نعملوا. شوفوا هنا عوضنا بواحد غنلقاو 0. دونك واحد حل ديال هاد لو بينوم، حل ديال هاد لو بولينوم اللي كاين الفوق. دونك باش نعرفوا كيفاش نعملوه غادي نحلوا المعادله x ناقص 3 x au carré moins 3x plus 2 est égal à 0 ونديروا لها دلتا simple b carré moins 4 ac. دونك 9 ناقص 8 هي 1. دونك x1
موان بي هي 3 موان غاسين ديال 1 سور 2 دونك شحال ضربنا 3 ناقص 1 جوج على جوج هي 1 فوالا هاد الواحد هو اللي لقينا قبيله هو اللي انيولا لينا هاد البسط اي اكس 2 غادي تكون هو 3 زائد 1 على جوج 4 على جوج هي 2 دونك إلا بغينا نعملو دونك إكس كاري موان 3 إكس بلس 2 في التعميل ديال الحدودية من الدرجة الثانية كنديرو إكس ناقص إكس 1 فاكتور دو إكس موان إكس 2 فوا أ هو المعامل ديال إكس كاري في هاد الحالة هو 1 دونك إلا بقيتو عاقلين هادي هي العلاقة اللي كنا نديرو باش نعملو الحدودية من الدرجة الثانية مع x1 و x2 هما الحلول ديالها و a هو المعامل ديال x كاري إلا عوضنا a هي واحد ما نكتبوش باسكو ما يظهرش من الحساب موان x1 هي هادي و موان x2 هي هادي دونك هادي هي التعميل ديالها هو هذا دونك غنجيو نعوضو ديريكتومون في لا ليميت لوغسكو x تون فيغ 1 دونك فوقاش غيولي x1 x moins 1 pardon facteur de x moins 2, le tout sur x moins 1. Pour l'instant, غير عملنا. إلا زدنا مازال عوضنا x بواحد غادي نلقاو 0 sur 0. دونك خصنا نلقاو شي التيرناتيف هنايا. دونك الحاجة اللي غادي نديرو هي غادي نحاولو ندخلو هذا وسط الجذر. إلا دخلنا وسط الجذر غياخد الكاري. دونك غادي نديرو بحال هكذا. قلنا x moins 1 fois x moins 2 x moins 1 اللي تحت دخلت الجذر غتاخد الكاري كيف قلنا فوالا تولي كاري داك الساعة نقدرو نختزلو اش تولي ليميت لوغسكو x تون فيغ 1 ديال اش غتمشي لنا هادي مع وحدة غتمشي تبقى الكاري دونك غادي يبقى لنا غير x moins 2 sur x moins 1 فوالا دابا اش غنديرو غادي نعوضو اكس بواحد شنو غيولي واحد ناقص جوج هي موان 1 لتحت زيرو فوالا موان 1 سور زيرو اش من زيرو واش زيرو موان واش زيرو بلس دونك اش كنديرو كنمشيو نديرو جدول الاشاره ديال اكس موان 1 باش نعرفو واش واحد على اليمين وعلى اليسار حيت جاتنا زيرو لتحت خصنا نعرفو واش زيرو بلس زيرو ولا زيرو موان دونك غنمشيو لهنا جدول الاشاره ديال اش ديال حنا يلاه بينا هادي قبيله ديال اكس كاري موان 3 اكس بلس 2 المتغير هو اكس كنبداو بلان موان لان في بلس لان وكنحطو الحلول يلاه خرجناهم هنا الفوق حسب الترتيبيه واحد و جوج كنديرو هنا الزيروات غادي فين كيتانولا الحدوديه وهنا كنديرو اشاره ا وهنا اشاره ا والوسطانيه عكس اشاره ا اشاره ا عندنا في الحل في هذه الحاله هي واحد دونك بوزيتيف هنا وبوزيتيف هنا نيجاتيف دونك باش تكون هذه معرفه خص يكون داكشي اللي لداخل بوزيتيف دونك خصنا نخدمو حنا في هذا المجال وفي هذا المجال دونك اش غادي ناخذ واش واحد على اليمين ولا واحد على اليسار بيان سور غادي ناخذ واحد على اليسار باسكو هنا فين عندنا بلس حيت الداله هذه اللي وسط الجذر خصها تكون موجبه دونك غناخذ واحد موان دونك اش غنقولوا on a limite ديال x moins 1 باسكو x tend vers 1 هاد المره على اليسار باسكو جات على اليسار هنايا دونك ايتيغال 1 موان ناقص واحد هي 0 موان وشنو عندنا عاوتاني عندنا لا ليميت لوغسكو x tend vers 1 ديال x moins 2 اشنا هي moins 1 d'où la limite ديال le quotient x moins 2 sur x moins 1 lorsque x tend vers 1 هي moins 1 sur 0 moins هي plus l'infini donc la limite ديال كلشي اللي هي parce que x tend vers bien sûr 1 ديال اش
شوفوا لا ليميت اللي عندنا هي لا racine ديال x au carré moins 3x plus 2 sur x moins 1 هي plus l'infini. شوفوا دابا لي ليميت ديال الدوال المثلثيه ولا لي فونكسيون تريغونوميتريك. فوالا اول حاجه عندنا لا ليميت ديال x limite lorsque x tend vers pi sur 4 ديال cos x moins sin x sur 4x moins pi. Donc il عوضنا x pi sur 4 غتخرج لنا racine de 2 sur 2 هنا moins racine de 2 sur 2 دونك هي 0 ولتحت غنعوضو x pi sur 4 غتولي 0 sur 0 فورم انديتيرميني. هنا اول حاجه كنفكروا في شونجمون دو فاريابل ديما تقريبا ديما في لي ليميت ديال لي فونكسيون تريغونوميتريك شونجمون دو فاريابل يعني تغيير المتغير. المتغير عندنا هو بوتيت اكس خلينا نغيروه دونك غنحاولوا هذا كامل نحطوه غرانت اكس كنجيو كنقولوا اون بوز غرانت اكس égal 4 petit x moins pi. D'accord? Si x tend vers pi sur 4, alors grand x فين غادي يمشي؟ grand x فين غادي يمشي؟ نعطيو x هنا pi sur 4 غتولي pi sur 4 fois 4 هي pi moins pi هي 0. D'accord? pi moins pi هي 0. Donc la limite devient كنجيو هنا كنكتبوا la limite devient المعادلة تصبح هاد المرة ما نبقاوش نخدمو بيتيت اكس مي غرانت اكس غتكون لا ميم ليميت غير انا شونجي لا فاريابل يعني بدلنا المتغير اكس اي بيتيت اكس هي غادي تبدل دونك الا كانت غرانت اكس هي 4 اكس موان بي شنو هي بيتيت اكس دونك هي الا حطينا 4 اكس ايتيغال غرانت اكس هادشي موان بي هي تولي بلس بي دونك x هي شحال تقسم كلشي على 4 هي غرانت x sur 4 بلس بي على 4 فوالا هادي هي بيتيت x دونك هنا نعوضو بيتيت x هي كوس بيتيت x هي غرانت x sur 4 بلس بي sur 4 موان سينوس دو ميم هنا نعوضو بيتيت x باش غرانت x sur 4 بلس بي sur 4 le taux sur grand x. C'est bon? هنا غادي نخدمو cos a plus b et sin a plus b. نديرو un petit rappel. شنو هو cos a plus b؟ هي cos a cos b moins sinus a sinus b. Et sinus a plus b هي sinus a المرة fois cos b plus sinus b fois cos a. C'est bon? غنجيو نعوضو هادي ديريكت دونك هادي تساوي la limite lorsque x tend vers 0. Voilà, شنو هي؟ غنديرو هنا cos x نعوضو هادي ديريكتومون هي cos x sur 4 fois cos pi sur 4 هي شحال؟ هي racine de 2 sur 2. D'accord? Moins sin x grand x bien sûr sur 4 fois sin pi sur 4 هي racine de 2 sur 2. Donc, نكتبو هنا moins نحلو القوس sin pi sur 4 يعني si x sur 4 fois cos pi sur 4 هي racine de 2 sur 2. نسمحو لي هنا مبقاش نبلاصا هي بلوس sinus اولا sinus pi sur 4 هي racine de 2 sur 2 نعاودو مبانش هادي هي racine de 2 sur 2 fois cos pi sur 4 اولا cos grand x sur 4 ونسدو القوس هادشي كامل sur grand x
est égal. D'abord, التعويض. Racine de 2 sur 2, نعاودو نكتبو ماشي. هي racine de 2 sur 2 fois cos x sur 4 moins racine de 2 sur 2 sin grand x sur 4 moins racine de 2 sur 2. أنا دابا غير كنسبق المعاملات على لي فونكسيون. Sinus x sur 4 moins, حيت moins devant la parenthèse كتقلب كلشي, racine de 2 sur 2 cos grand x sur 4, le tout sur grand x. فوالا, هنا كاين شي حوايج غادي تحيدو هنا بحال هادي مع هادي, داكور, est égal, limite lorsque x tend vers 0, ديالاش moins racine de 2 sur 2 sinus x sur 4 moins racine de 2 sur 2 sinus x sur 4. هي شحال؟ هي moins 2 fois racine de 2 sur 2 et racine de 2 fois sinus grand x sur 4, le tout sur x. Voilà. Donc هنا كاين واحد الحاجة أخرى, أشنا هي؟ غادي نخدمو الليميت lorsque x tend vers 0 ديالاش les sinus x sur x حسب الدرس هي واحد. دونك نحاولو غادي نبينوها هنا. دونك هنا هادي هي x اللي كندويو عليها, دونك خصنا sur 4 هنايا. إلا قسمنا على 4 غنضربو في 4. سي بون. دونك est égal la limite lorsque grand x كتمشي للزيرو ديال moins racine de 2 sur 4 ديالاش sinus grand x sur 4 sur grand x sur 4. دونك نقدروا نحطوا واحد المتغير grand y اللي هو x sur 4. دونك إلا حطينا واحد grand y هو x sur 4, si x كتمشي للزيرو راه حتى y كتمشي للزيرو. Et la limite devient grand y كتمشي للزيرو ديالاش ديال موان racine de 2 sur 4 ديال هاد المرة sinus grand y sur y est égal à moins racine de 2 sur 4. علاش؟ باسكو يلاه بينا car limite lorsque y tend vers 0 ديال sinus y sur y هي واحد. Donc la limite finale هي moins racine de 2 sur 4. لاحظتوا في التمرين شويه طويل فيه دو شونجمون دو فاريابل. شونجمون دو فاريابل الاول اللي حطينا المقام هو غرانت اكس, وبقينا غاديين كنخدمو خدمنا فيه لي ريلاسيون ديال لا تريغونومتري كوس ا بلس بي اي سين ا بلس بي. من بعد بانت لنا واحد خصنا نخدمو واحد لا ليميت ديال lorsque x tend vers 0 ديال sinus x sur x. تما درنا ان اوتر شونجمون دو فاريابل اللي هو غرانت y, حطيناه هو غرانت x sur 4, وبجوجهم كيقولوا للزيرو. دونك ما كانش شي مشكل, ماشي بحال الاول وحده كتمشي لبي sur 4 وحده مشات للزيرو. مي هذا 0 0 ديريكت. لو شونجمون فاريابل الثاني كان ساهل. La sixième limite. La limite lorsque x tend vers 0 ديال 1 moins cos x sur x fois tangente x. فوالا, أول حاجة كنفكرو فيها في لي ليميت ديال لي فونكسيون تريغونومتريك كنشوفو كاع لي ليميت يوزوال, صافي كاع النهايات الاعتيادية ديال الدوال المثلثية. هنا كتبان لنا 1 moins cos x و x كتمشي للزيرو, دونك اوتوماتيكمون كنفكرو في 1 moins cos x sur x كاري اللي كتمشي ل 1 sur 2 lorsque x tend vers 0. دونك تما خصنا نبينو واحد الاكس كاري, داكور, حيت هنا عندنا كيف قلت لكم ليميت lorsque x tend vers 0 ديال 1 moins cosinus x sur x au carré في لو كو عندنا هي 1 sur 2. خصنا نبينوها هنايا في لا ليميت ديالنا. سي بون. دونك كنجيو هنا كنكتبو est égal, هنا ما عندنا لا شونجمون دو فاريابل لا والو. 1 moins cosinus x sur, إلا بغينا نبينو واحد x كاري تحت, دونك بحال غنضربو في x غتولي لنا x au carré وعاد نقسمو على x غتبقى لنا الطونجونت هنا. سي بون. دونك ولات لنا هادي, ها هي بانت هنا عندنا فوا
Donc, زيدو نبينوها أكثر. تيكال limite lorsque x tend vers 0 ديال 1 moins cosinus x sur x au carré fois sur tangente x sur x. غير فرقتهم. Voilà. Or, كنجيو هنا كنكتبو or. لا ليميت هادي اللي كتبت لكم هنا نعاودوها هنا ماشي مشكل. Lorsque x tend vers 0 ديال 1 moins cos x sur x carré هي 1 demi. وهنا غادي تبان لنا غتبان لنا اون اوتر ليميت usuelle ديال tangente x sur x lorsque x tend vers 0 هي 1. tangente x sur x راه بحال السينوس est égal à 1. علاش بحال السينوس؟ باسكو tangente هي sin sur cos. غتولي لنا sin x sur x كتمشي لواحد والكوس ديال 0 هي 1. 1 في 1 هي 1. داكشي علاش ما هي لو كور عطاها لينا دونك تقدر تخدمها سون ديمونستراسيون. دونك كتجي هنا كتقول دو la limite lorsque x tend vers 0 ديال 1 moins cos x sur x tangente x هي 1 demi fois 1 sur 1 هي fois 1 donc est égal à 1 demi. Voilà, هذه la limite. نمروا دابا la limite 7. La limite lorsque x tend vers pi sur 6 ديال racine de 3 sin x moins cos x sur x moins pi sur 6. دونك هذه كتشبه شويه لا ليميت اللي كانت قبيله اللي كتمشي لينا بي سور 4 لا سانكيام ليميت سي جو مابيل بيان. دونك الا عوضنا اكس في بي سور 6 غادي نلقاو 0 سور 0. دونك كنفكروا ديريكتومون في شونجمون دو فاريابل اللي هو غران اكس اون بوز غران اكس هي اكس موان بي سور 6. كنجيو هنا كنقولوا سي petit x كيمشي لنا لبي sur 6 grand x فين يمشي بي sur 6 moins بي sur 6 هي كيمشي لنا للزيرو. داكور اي petit x هي شنو هي grand x plus بي sur 6. سي بون. دونك كنكتبو هنا لا ليميت devient la limite devient limite lorsque x, grand X bien sûr, tend vers 0 ديال اش racine de 3 sinus هاد المرة شنو هو petit x هي x plus pi sur 6 moins cos ديال grand X plus pi sur 6. Le tout sur grand X est égal la limite lorsque x envers 0 المرة نخدمو sinus a plus b cos a plus b كيف شرحتو قبيله. sinus a plus b هي sin a cos b plus sin b cos a. cos a plus b هي cos a cos b moins sin a sin b est égal à la limite ديال racine de 3 نحلو القوس ديال اش sin x cos pi sur 6 plus sinus pi sur 6 cos grand x moins نحلو القوس cos x cos pi sur 6 moins نقلبو هنا في الكوسينوس moins sinus grand x sinus pi sur 6. Hop. Le tout sur grand x est égal la limite lorsque grand x كتمشي للزيرو ديال اش هنا غادي نعوضو نخليو racine de 3 المهم sinus x fois cos pi sur 6 cos pi sur 6 غترجعوا نشوفوا الجدول ديال القيم ديال السينوس والكوس في مختلف الزوايا في لي ديفيرون زونغل. عندنا cos pi sur 6 معروفه هي racine de 3 sur 2 racine de 3 sur 2 fois هاد racine de 3 هي 3 sur 2. D'accord. غتجيو لنا هي racine de 3 fois racine de 3 هي 3 sur 2. نعوض ديريكتومون grand x
هنا plus sin pi sur 6 هي شناهي؟ هي 1 demi fois cos x هي 1 demi cos x ولكن fois racine de 3 شتولي racine de 3 fois 1 demi هي racine de 3 sur 2 fois cos x هنا 1 plus d'accord moins حلو القوس cos pi sur 6 شنو هو؟ هي racine de 3 sur 2 كتبوها racine de 3 sur 2 fois cos ديال grand x هنا sin pi sur 6 هي 1 demi moins 1 demi fois sinus grand x تلقاو le tout sur grand x نكملو est égal la limite lorsque grand x كتمشي للزيرو هي لاش هي 3 demi sinus grand x plus racine de 3 sur 2 cos x moins devant les parenthèses racine de 2 avec moins cos x moins il y a plus 1 demi sinus grand x le tout sur x est égal donc نحيدو داكشي اللي كيمشي فوالا racine de sur 2 moins cos x moins هادي مشاو بقات لنا 3 demi sin x plus 1 demi sin x هي 4 sur 2 sin x 4 sur 2 هي 2 donc فوقات 2 sinus grand x sur est égal 2 pourquoi car limite de grand x كتمشي grand x للزيرو ديال sin x sur x كيف قلنا هي 1 دونك 1 جوج هي جوج دونك هذه هي لا ليميت فينال كنجيو هنا كنقولو دو لا ليميت الاولى x تنفير pi sur 6 ديال اش ديال racine de 3 sinus x moins cos x sur petit x moins pi sur 6 هي 2 ولا ليميت تامه حتى هي تقريبا نفس بحال ديال لا ليميت اللي شفنا قبل دونك غنحاولوا نزربوا عليها شويه دونك كيف ديما اون بوز تغيير متغير غران اكس هي اكس موان بي سو 3 كنجيو هنا كنقولوا سي بوتي اكس كتمشي لينا البي على 3 الوغ غران اكس فين تمشي كتمشي لنا الزيرو وعندنا بوتي اكس هي غران اكس بلس بي سور 3 دونك كنجيو كنقولوا لا ليميت دوفيان هاد المره ماشي بوتي اكس مي غران اكس كتمشي للزيرو ديال اش راسين دو 3 كوس grand x plus pi sur 3 moins sinus dial grand x plus pi sur 3 le tout sur grand x est égal la limite lorsque x grand x bien sûr tend vers 0 dial h d'abord غادي نمشيو نعوضو cos a plus b cos a cos b moins sin a sin b et sin a plus b هي sin a cos b plus sin b cos a كنقلبوهم d'accord il y a racine de 3 cos x cos pi sur 3 moins sin x sin pi sur 3 moins هنا غادي نزربو عليهم واحد شويه sin a sin b sin a cos b pardon sin x cos pi sur 3 plus sin pi sur 3 cos x مع le moins غتولي moins d'accord il y a moins sinus pi sur 3 cos ديال grand x شوفوا على x est égal la limite lorsque grand x كتمشي للزيرو ديال اش فوالا cos pi sur 3 هي 1 demi مع هاد racine غتولي racine de 3 fois 1 demi هي racine 3 sur 2 cos x هنا sinus pi sur 3 هي racine de 3 sur 2 fois racine de 3 هي non moins bien sûr racine de 3 h fois sinus grand x moins cos pi sur 3 il y a 1 demi donc il y a moins 1 demi sinus grand x sinus pi sur 3 il y a racine de 3 sur 2
moins racine de 3 sur 2, cos x, le taux sur grand x. نزلوا واحد شويه هنا باش نكملوا. دونك هذه مشات مع هذه، شنو اللي بقى؟ bien sûr la limite lorsque x tend vers هذه moins 3 demi i sin x moins 1 demi sin x. Moins 3 demi moins 1 demi, il y a moins 4 sur 2, il y a moins 2 sinus x. Le taux sur x. Or, كيف ديما la limite lorsque x tend vers 0 ديال sin x sur x هي 1 على حسب لو كور. دو هذه فين تمشي؟ moins 2 fois 1 هي moins 2. C'est bon. هذه هي la limite. كنجيو هنا كنديرو la conclusion. دو la limite هذه المرة كنديرو ديك الأولى اللي عطاونا lorsque x tend vers pi sur 3 ديال اش. نعاودو نرجعو باش نشوفو الصيغة exactement. ديال racine de 3 cos x racine de 3 cos x moins sin de x, le taux sur x moins pi sur 3 est égal moins 2. Je vous la 9e limite et l'avant-dernière. Limite lorsque x tend vers pi, ديال 1 plus cos x sur x moins pi. Voilà, كيف ديما كنعوضو نلقاو 1 plus cos pi هي moins 1. 1 moins 1, 0, sur pi moins pi, 0, 0 sur 0, forme indéterminée, changement de variable. Donc là, là, فيما كنوحلو في les limites ديال les fonctions trigonométriques كنشوفو changement de variable. Donc on pose grand x هو المقام اللي هو x moins pi. كنجيو هنا كنقولو سي x كيمشي لينا ل pi. Alors grand x فين تمشي؟ x moins pi. Donc pi moins pi كتمشي 0. كنجيو نشوفو هنايا petit x باش نعوضوها. Donc x moins pi تمشي ليها تولي plus pi. Donc la limite devient lorsque grand x كتمشي ل 0 ديال 1 plus cos ديال grand x plus pi, le taux sur grand x égale la limite parce que grand x كتمشي ل 0 ديال 1 plus. Donc هنا عندنا cos a plus b. Cos a plus b est cos a cos b moins sin a sin b. Donc cos x cos pi moins sin x sin pi. Le taux sur grand x est égal la limite parce que x tend vers 0 ديال 1 cos x cos pi. Cos pi il y a moins 1. Moins 1 fois cos x il y a moins cos x. D'accord? Donc moins sin x sin pi. Sin pi il y a 0 bien sûr. 0 fois sin x 0. ما بقى والو. Donc le taux sur grand x. فوالا دابا هنا كاين واحد الحاجه هي شناهي؟ دونك 1 moins cos x sur x lorsque x tend vers 0. حنا شنو عندنا في لو كور؟ عندنا 1 moins cos x sur x كاري اللي عندنا اللي كتمشي ل 1 demi. دونك باش تكون عندنا x كاري نضربو في x ونقسمو على x tout simplement. دونك كتولي لنا هي لا ليميت باسكو x tend vers 0 ديال 1 moins cos x sur. دونك إلا ضربنا في x هنا نضربوها حتى هنا. دونك نضربو في x ونقسمو على x. C'est bon? Est égal la limite lorsque x tend vers 0. هاد grand x تطلع لفوق. دونك كتولي لنا هي هادي. 1 moins cos x sur x au carré. دونك عرفتو كيفاش درنا هادي؟ ساهلة درناها بحال هكا. هي ملي كيكون عندك a لو تو sur b sur c هي a fois c sur b. D'accord? c كيطلع لفوق داكشي اللي وقع هنا. Or la limite lorsque x tend vers 0 ديال 1 moins
cos x sur x carré حسب الدرس هي 1 demi. Et limite de x بوحدها lorsque x tend vers 0 هي 0. Donc le produit هو 0. هذه كتمشي 1 demi وهذه كتمشي لاش؟ للزيرو. دو كتجينا كنقولو دو لا ليميت لوغسكو المرة بتيت اكس في كتمشي نرجعو نشوفو الصيغة الأولى بي ديالاش الصيغة الأولى اش كتقول هي 1 بلس كوس اكس سور اكس موان بي 1 بلس كوس اكس سور اكس موان بي شحال خرجت لنا هي 0 في 1 دومي هي 0 دونك 0 هي لا فالور فينال. دابا لا ديرنيير ليميت هي لا ليميت lorsque x tend vers 0 plus ديال 1 moins la racine de cos 2x sur x au carré. هنا عاودنا نلقاو ديما فورم انديتيرميني اولا شكل غير محدد. هنا ما نقدروش نديرو شونجمون دو فاريابل بيان سور ما عندناش لي زومبل ما عندناش بي سور 4 ولا بي سور 6 ولا بي سور 3 مي عندنا لا راسين. قلت لكم قبيله فيما تبان لا راسين نحاولوا نفكروا في المرافق ما صدقش من المرافق كنمشيو للتعميل مي دابا نجربوا مع المرافق. دونك نجيو هنا نقولوا est égal la limite lorsque x tend vers 0 plus ديال دونك المرافق ديال الوسط نحطو بعد هادي المرافق ديال الوسط هو 1 plus la racine ديال cos 2x. C'est bon. دونك تحت هي x au carré فاش ضربنا الفوق نضربو لتحت. علاش ضربنا في المرافق باش نطيرو الجذر. دونك a moins b facteur a plus b هي a au carré moins b carré. Donc la limite est égale x tend vers 0 plus donc a au carré هي 1 au carré هي 1 ناقص هادي au carré داير الجذر اش بقى لنا هي كوس ديال 2x sur x carré 1 plus racine ديال cos 2x. دونك الى عوضنا غتبقى ديما عندنا فورم انديتيرميني اش غنديرو. دونك حنا ديما ملي كنشوفو لا ليميت في 0 1 موان كوس كنفكرو في لا ليميت ديال هادي ليميت ديال x tend vers 0 ديال 1 moins cos x sur x au carré ياك est égal 1 demi. هي هادي دونك هنا عندنا 2x مي هنا عندنا x au carré. شكون اللي خصو يكون هنايا؟ هنا خصو يكون معنا grand x. دونك نحاولو نديرو واحد لو شونجمون دو فاريابل. هاديك التخربيقه غنحيدها دابا غنبدا من اخر حاجه قلتها في لا ليميت. دونك هنا في هاد لا ليميت عندنا كوس اكس مي هنا عندنا كوس 2x. دونك غنحاولو نفكرو في شونجمون دو فاريابل. اون بوز grand x هو 2 petit x. الا كانت x كتمشي لنا للزيرو راه grand x راه هي 2x هي حتى هي كتمشي للزيرو. هادي كتمشي للزيرو بلس والاخرى حتى هي كتمشي للزيرو بلس سي لا ميم شوز. دونك لا ليميت غتولي لنا هي هاك grand x هاد المره x ديال 1 موان كوس ديال هاد المره grand x ديال فوالا. دونك هنا عندنا x او كاري. اشنا هي x بعدا الا مشينا لهاد لو شونجمون اللي حطينا هي x هي grand x sur 2. C'est bon. Donc il a عوضنا petit x باش غتولي لنا grand x sur 2 مع الكاري غتولي لنا grand x au carré sur 4. C'est bon. fois 1 plus la racine ديال cos ديال grand x. نكملو في السطر est égal la limite ديال grand x كتمشي لينا ل 0 بلس ديالاش 1 هاد الربعة نقدرو نطلعوها غتولي لنا هي 4 فوا بقات لنا الفوق 1 موان كوس اكس سور اكس او كاري. انا كنحاول دابا غير نفرقهم باش نحسبو كل ليميت بوحدها سور 1 بلس كوس اكس. سي بون.
دابا عرفنا كل حاجه بوحدها فين كتمشي. دابا كنحسبوا لا ليميت ديال هادي من بعد هادي. اور ليميت لوسك x tend vers 0 اولا 0 بلس ديال 1 موان كوس x sur x au carré هي 1 demi. et limite ديال lorsque x tend vers 0 plus ديال 1 plus 1 sur 1 plus racine de cos x غادي نعوضو ديريكتومون. هي 1 sur 1 plus شنو هي cos 0؟ cos 0 هي 1 ولا غاسين ديال 1 هي 1. المهم نعاودو نشوفوها ماشي مشكل. هي غاسين ديال cos 0 هي 1. غاسين دو 1 هي 1. 1 plus 1 هي 2. دونك هي 1 demi. سي بون. هادي 1 demi وهادي 1 demi. وال4 راه سي اون كونستانت كتبقى 4. دو نعوضو دابا لي ليميت اللي لقينا. دونك ليميت ديال 4 fois 1 moins cos x sur x au carré fois 1 sur 1 plus racine ديال cos x est égal. bien sûr هنا x tend vers 0 plus. دونك غنعوضو هادشي اللي لقينا. هي 4 فوا هادي فين كتمشي قلنا هي 1 demi فوا هادي فين كتمشي هي 1 demi حتى هي. هادي حتى هي 1 demi. فوالا. دونك 4 فوا 1 demi فوا 1 demi هي 4 فوا 1 sur 4 هي 1. سي بون. دونك لا ليميت خرجت لنا 1. كنجيو هنا كنقولو دو كنحطو لا ليميت الأولى اللي هي x tend vers 0 plus ديال اش ديال 1 موان لا غاسين ديال كوس 2 x sur تفكروا الصيغه الاولى ديالنا هي هادي sur x au carré. كنجيو نكتبوها sur x au carré est égal à 1. هنا غادي نكونوا سالينا الفيديو ديال هاد التمرين. الا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع صحابكم وخلوا لنا دي كومونتير. واللي بغى تمارين اضافيه ما عليه غير يتابونا معنا ويدخل يشوف تمارين اخرى. يلا نقول لكم هاد الساعه بون كوراج وان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجايه. الخوت في امان الله. السلام عليكم.